يلا خاطرك اختي. خاتون، لا تقرب جنبها يا ولد. هون يا عطلة. ليه بدي اقتلها واطلع بروحها لسه؟ بدك تقتلني اقتلني، بس قبل ما تقتلني روح اقتل مرتك اللي عم تضحك علي. اخرسي وليك، اخرسي. فاروق اصبر لك كرمال الله، طلعي من خلقتي احسن ما اطلع بروحك انت الثانية. ها لك روح من هون، عامل حالك رجال. روح روح، ارجعي ورا، ارجعي ورا. لك اتركوني، روحي، لك اتركوني، روحي. ماشي، روح فرجيكم، انا بفرجيكم. مبسوطين هيك؟ في بنتكم على كل لسان. روح بنشوفك حدا، روح خالد روح.